عندي سؤال لو سمحت. أنت في حدا بحياتك؟ فينا نعرف صاحب سيارة من النمرة تبعه؟ عندي أخبار حلوة كتير. عرفت مين هو صاحب السيارة؟ لقينا نقي العظام المطابق. ونقي العظم لمين يا ترى؟ مع الأسف لشيرين. امرأة. شيرين رح تجي وتتبرع وتعطي لأختها نقي العظام اللي رح يعيشها. يومياً 6:45 المساء على MTV.